Hello les amis, salam alaikum. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur la chaîne ديالي. Une vidéo اللي كنبداها non maquillée علاش حيت اليوم غادي نتيستيو انصامبل ان نوفو فونتان اللي عاد شريت يومين هادي. دوكو لو فونتان اللي غادي نتيستيو اليوم انصامبل هو هذا ديال ميك اب ريفولوشن لو كونسيل اند ديفاين. طلبت منكم في انستغرام انكم تصيفطوا لي الماركات اللي كتبغيوني نتيستي لكم اولا البرودكت اولا لي برودوي ولا المنتوجات اللي بغيتوني نتيستي لكم، وبزاف بزاف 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 منكم قالوا لي انه هايله تيستي لينا لو فون دو تان ديال ميك اب ريفولوشن. دوك انا كي قريت فو ميساج مشيت فريمون كنجري فيرجن ميغا ستور لو ستاند ديال ميك اب ريفولوشن باش خديت هاد لو فون دو تان. لو فون دو تان خديته 150 درهم من فيرجن ميغا ستور. هذا ان فون تان اللي سميتو كونسيل اند ديفاين فول كوفريج اند ديفينيشن. الوغ هذا سي ان فون تان qui promet haute couvrance. هي تغطية شاملة وعلى ما قريت sur le site ديالهم tenu 24 heures. دونك انا اليوم غادي نتيستي بيان ايفيدامون ماشي مقابل الفونتان 24 ساعة باش نتيستيه، مي اليوم عندي جورني شارجي هادي 9 ديال الصباح فقت بالاني بكري. اليوم باش نصور لكم هاد الفيديو هادي غادي ندوز به نهار كامل و فور ا ميزور دو لا جورني غنبقى ناخذ لكم لقطات باش نقول لكم كيفاش لو فون دو تان داير في وجهي كومون يل فيي اكسيتيرا، واش كيتزيد واش هادي واش هادي واش هادي. القرعه هي قرعه ديال الزاج، و الحاجه اللي حتى دابا عجبتني بزاف في الفون دو تان هو لومبو ديالو، حيتاش كما كتشوفوا لومبو داير بحال هكا بحال الكونسيلر بحال لونتي سيرن. انا تيعجبوني بزاف هادو. كاين الناس ما كيعجبهمش هاد النوع هذا تاع لي زومبو، كاين انا جيم بوكو كيجيني عملي، كنجي كندير طق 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 كندوز بدغيا بالبانسو اولا بالبيوتي بلاندر وهنا سالي. قبل ما ندير الفون دو تان رطبت الوجه ديالي وما درت اوكين باز. هاد المره فريمون بغيت نتيستي لو فون دو تان بلا اوكين باز، حيت ديما لا باز شويه كنغشو بها باش لو فون دو تان يشد لينا اكثر. انا اليوم غير رطبت الوجه ديالي ورطبته بالكريم اللي كندير ديما ديال بينيفيت. ودابا غادي ندوزو نيشان لو تيست. غادي ندير جهه بالاسفنجه وغادي ندير جهه بالفرشات. هانتوما دابا قراب ليا كتشوفوا وجهي فريمون مزيان، كتشوفوا بلي عندي حميره عندي بقع من هنا ومن هنا. غادي نبداو بالتيست ديال هاد لو فون تان. هاد الجهه هادي غادي نديرها بالفرشات وهاد الجهه هادي غنديرها بالبيوتي بلاندر اولا لا ماشي بالبيوتي بلاندر. هاد المره غادي نبدلو غادي نستعملو الاسفنجه تاع ريل تكنيكس. هاد الجهه هادي خديت الفرشاه تاع هدى بيوتي اللي دايره بحال هكا اللي هي خاصه بالفاونديشن. ندوزو للجهه الاخرى. بون هذه الكوش الاولى كما كتشوفوا il s'étale très très bien que ce soit بالاسفنجه هنايا اولا بالفرشاه هنايا. غير هو انا راكم شفتوا عندي بقع اللي ما غطاش ليا كومبليتمون، الا شفتوا مازال كيبانوا هنايا وتهنا راه مازال كيبانوا. غير هو بور لاستون لو فون دو تان زوين بزاف، il est pigmenté بدا il est très très léger. اذا ديما فاش كنسمعوا تغطيه شامله في شي كريم الاساس كنقولوا الله غيكون ايبي غيكون كيبان في الوجه اكسترا. هذا با دو تو، هذا il est très léger خفيف بزاف ومتركز في لي بيغمون، ماشي متركز ماشي ثقيل، هو متركز في لي بيغمون. داكشي اللي عجبني. غادي نزيد اون دوزيام كوش من هاد الجهه و اون دوزيام كوش من هاد الجهه وغادي نشوف واش غادي يتغطاو ليا البقع ولا لا. ايوا قولوا لي كيفاش جاكم لو فونتان. بور لانستون راه كنشوف في الغوتور كاميرا كنشوف المرايه قدامي ما بيرفكت الصراحه. انا اللي عجبني في هذا الفونتان سي كو il n'est pas totalement mat, il est semi mat. هو il est mat il est mat غير هو il est mat ولكن ما كيبينش لينا وجهنا هكاك مبلط. عجبني بزاف لا تانت هي هذيك سي اون تانت كي نوتر. هذا il est بارفي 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 صراحه عجبني بزاف. غادي ندوز ندير لونتي سيرن حيت ما يمكنش عاوتاني نبقى بحال هكا. راكم شفتوا مي سيرن ال سون ماركي. فوالا دابا غادي نبودغي ولا بودغ اللي كنستعمل ديما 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 هي لا بيتش بيرفكت ديال تو فيس. صراحه بوغ لانستون فريمون عجبني بزاف. على الكاميرا مازال كنبان شويه بيضاء مع لي زيكليراج، مي في الحقيقه فريمون لو روندو زوين بزاف بوغ لانستون. ميك اب ريفولوشن توب توب توب. بون غادي نكمل الميك اب ديالي العينين لو تان اكسيتيرا ونشوف كومون ça va évoluer واش لو فون دو تان il va s'oxyder اكسيتيرا و جو reprends après. Here we are, a million stars floating over our heads, beating hearts, falling apart, staying up to forget, but baby we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping now. Say there ain't no stopping now. No, there ain't no stopping now.
sinon ساليت الميك اب ديالي كما كتشوفوا هذا هو لو لوك اللي كندير ديما فاش كيكون عندي ما يتقضى لا جورني ما كنبغيش الماكياج ترو شارجي واخا جو سي كاينين لا سيري بقاو يقولوا لي لا هذا ماكياج ترو شارجي هذا ماكياج روسا اكسترا مي بور موا انا كي ام لو ماكياج et qui adore ça هذا c'est un maquillage hyper naturel voilà du coup صراحه le fond de teint il a très bien réagi aux autres produits le blush, le fond de teint, le blush, le bronzer, l'highlighter se sont très bien estompés sur le fond de teint. Il ne s'est pas oxydé. Barteki Mahua, il est mat, il est totalement mat hein, d'abord à part l'highlighter Lidl. L'anti-cerne, il a très bien réagi à le fond de teint. Ça, je n'ai rien à dire pour l'instant. Le résultat est vraiment top. Ah, il est haute couvrance, mais il reste quand même modulable. Mais واحد الشيء شويه هنا تيبانو quelques petites cicatrices je sais pas واش غيبانو لكم en caméra parce que كاينين les éclairages mais بدا انايا هكا en vrai كيبانو ليا on voit encore un peu ma peau en transparence qui est génial صراحه انا j'aime beaucoup avec le fini je pense que avec le fond de teint ce sera l'un de mes fonds de teint préférés pour l'été نيت le printemps نيت انا في هكا فاش كيبدا يسخن الحال كنبغي لي فون تان كوفرون راكم عارفين انايا تيم هوت كوفرونس ا فون هو كنبغي كوميم ان فون تان اللي يكون ليجي سور لا بو اللي ما نحسش به دابا صراحه كنحس بحال ما دايراش فون تان نهائيا جيم بوكو الريزولتا دابا غادي نمشي نقضي اغراضي اكسيتيرا on se retrouve une seconde pour vous et quelques heures plus tard pour moi bisous donc on se retrouve تقريبا 10 سوايع من مور داكشي اللي وريتكم لو ماتان اليوم جي اون جورني hyper chargée j'ai pas arrêté de courir partout en plus اليوم كانت عندي اول حصه ديال البيرمي خرج دوكو ندير البيرمي وكان لو مود ديال الصهد و comment vous dire que vraiment اليوم j'ai bien mis le fond de teint à l'épreuve alors كما تتبان لكم على الكاميرا لو فون تاع مازال شاد مزيان بلاصه وحده هي النيف اللي مشى منها كومبليتمون علاش سي با كوز دو فون تاع سي كوز دو موا باسكو انا اليوم بداتني الحساسيه دو البولين ياس زينيان كان كيسحب لي الرواح mais non c'est l'allergie du pollen d'adnélium du coup j'ai pas arrêté de me moucher j'ai pas arrêté de me toucher le nez à part ça il est resté totalement mat à part هاد البلاصه هادي mais ديما انا au cours de la journée je me repose هاد البلاصه هادي mais je trouve que par rapport à d'autres fonds de teint c'est pas très méchant genre ما غاديش نشوف وجهي غنقول ناري je dois aller me poudrer ضروري كيما كندير d'autres fonds de teint je peux très bien rester comme ça le fond de teint je pense غادي vraiment يولي parmi mes favoris parce que je l'aime beaucoup j'aime beaucoup le fini كما قلت لكم ما كنحسوش به il vieillit très bien au cours de la journée ما كيتوكسيداش حاجه اللي غزاله بزاف انا كنكره لي فون تاع اللي كيتوكسيداو باسكو كنولي نبان اورانج على فان دو لا جورني كيما درتو قبيله راه باقي نفس اللون دوك فوالا هاد لو فون تاع توب ان فون تاع 150 درهم اللي حسن بزاف من دي فون تاع اللي كناخذهم ب 800 ب 700 ب 600 درهم الصراحه البنات سيرو تيستيو لو كونسيل ديفاين ديال ميك اب ريفولوشن باسكو سي ان اكسيلون برودوي ان اكسيلون فون تان دوك فوالا جيسبر لا فيديو تكون عجبتكم جيسبر ما تكونش عطيني طويله بزاف حيت جيسكم ما كيعجبكمش لي فيديو طول بزاف دوكو الا عجبتكم ما تنساوش تخليو ليا لايكات ديالكم سبسكرايب للقناه الا مازال ما شاركتوش ليها في دي انورم فيديو نتلاقاو très vite ان شاء الله هنايا pour une nouvelle vidéo gros bisous bye